افتتاح هذا المطبخ بأول يوم رمضان بتقديم وجبة فطور للنازحين الموجود في قلب المخيم، تم افتتاح من قبل مجلس الرقة المدني. الحمد لله رجع مطبخ بشهر رمضان، هاي اليوم عاملين مجدر وامبارح معكرونه لحمه وقبلها شوربة، والف الحمد لله ولهم الف شكر، والله يعطيهم العافية.